نشويات يوسف وسعد. اليوم ان شاء الله غادي نقدموا سلطه بريستيج ان شاء الله بالفرماج وبالخس ومطيشه سوغيز ان شاء الله. ان شاء الله ندوزو للمقادير. عندي هذا المول اللي غادي نمونطي فيه، ها هو فرشت ليه بلاستيكه، اللي بغى يدوز عليه شويه ديال الزيت يدوز عليه باش ما تلصقش لينا الشلاضه ديالنا. ندوزو للمقادير. عندنا نص كيلو ديال الروز كلاصي مسلوق مع شويه الملح ومصفي وبارد. عندي هنا 2 حكاك ديال الطون، يكون طون ممتاز. عندي زلافه ديال الجلبانه مسلوقه بشويه الملح ومصفيه وبارده. عندي هنا 2 جزرات مقطعين مربعات صغيره ومسلوقين بشويه الملح ومصفيين وبارده. عندي هنا علبه ديال الذره مصفياها وخاويها من داك الماء اللي فيها وغاسلاها، ضروري كنغسلها وكنصفيها. غندوز لاصوص ديال الفينيغريت. غندير عندي زيت الزيتون، عندي شويه ديال الخل، شويه البزار وشويه الملح. هادو ديال لاصوص باش غادي نخلط السلطه ديالي. وهاد المكونات غادي نجمعهم بالمايونيز باش غادي نجمع السلطه ديالي. والتزيين عندنا الفرomاج ديال الساندويتش كيف كتشوفوا، ها هو. عندي طوماط سوغيز، عندنا خياره دابا نوريكم كيفاش غادي نقطعها واش غنزين بها، وعندي الخس للتزيين ان شاء الله. هادو هما المكونات اللي عندنا. ندوزو ان شاء الله للطريقه. بسم الله على بركه الله. غادي ناخذ واحد البول، ها هو كيف كتشوفوا. انا عندي كلشي مسلوق وبارد. ناخذ الروز صبوا هنايا. بسم الله. ساهله البنات، هاد السلطه كتجي زوينه وغزاله. هبط هادشي اللي بقى بيدي كيف كتشوفوا. غادي نضيف ليها زلافه ديال الجلبانه، زلافه صغيره ديال خيزو، هادي زلافه ديال الذره. نخلط كلشي هادشي كتشوفوا. نتمنى يكون يبان لكم هادشي نصايب. اللي بغى تضيف البيض ضيفو، انا ما غاديش ندير البيض. اللي بغى تسلق البيض ضيفو. اللي بغى تزيد شويه ديال المعدنوس ضيفو. اللي بغى تضيف مربع ديال الفرماج الاحمر ضيفو. كلشي كيجي زوين. صافي كيف كتشوفوا خلطتها. غادي نضيف 2 حكاك ديال الطون مصفي من الزيت، وما غادي ندخلهم هنايا. بهذا الشكل. من بعد غادي ندوز نصايب لاصوص ديال الفينيغريت. نحط هذا، نجيب واحد الزلافه هي غادي ندير فيها شويه ديال زيت الزيتون. بسم الله. ندير شويه ديال الخل، قطرات من الخل، شويه ديال البزار، شويه ديال الملح. هادشي عندنا كلشي مسلوق بالملح. غادي نخلطها بهذا الشكل. غادي نضيفها الخضره ديالنا والروز. هادشي غادي نحركو باش تنسم لينا. صافي نضيفو المايونيز باش غادي يتعلق لينا الخليط ديالنا. بسم الله. مايونيز على حساب الكميه اللي عندكم باش يجي معلق وكيجي زوين. وغادي خاصنا ضروري نخليو شويه باش غادي ندوزوه من الفوق باش غادي نلصق لينا الجبن ان شاء الله. انا غادي نجمع هادشي ونذوق الملحه وما خاصها حتى شي حاجه،
من تما ندوز معكم تتمه الوصفه ان شاء الله. ها هو كيف كتشوفوا، ها هو تخلط، وهو هذاك في الملحه وفي داكشي كلشي ما خاصو حتى شي حاجه. ان شاء الله غادي نخوي في هذا المول وغادي نبسطو مزيان، نخويه هنا ان شاء الله بهذا الشكل. غادي نبسطو مزيان في هذا المول، كنسرحو مزيان يتسوى ليا السطح. من بعد غادي نديرو في الطبسيل ديال التقديم ديالنا، وندوزو نوريكم الطريقه ديال التزيين ان شاء الله. انايا قلبتها هنايا في الطبسيل ديال التقديم، غادي ندهنها بشويه ديال المايونيز، غادي ندهنها باش غيلصق ليا الفرماج ديالي ديال الساندويتش. نتمنى البنات تجربوها، بالفعل كتجي غزاله بشهاده الجميع صراحه. اللي باقي عندي كتعجبو وسهله ودغيا كتوجد. نحاول نزيد شويه الفرماج في الجنب. دهنه خفيفه. هذا الشكل البنات كيف كتشوفوا. صافي غادي نجيب باش غادي نقطع الفرماج وغادي نبدا الطريقه ديال التزيين ان شاء الله. انا ها هو الفرماج ديال الساندويتش عندي، نوريكم. غادي نحلو وغادي نقطعو الى النصف بحال هذا الشكل. نتمنى يكون كيبان لكم. نقطعو على جوج بهذا الشكل وغادي نجي وغادي نحطو بحال هكا. ما تخافوش البنات، حيت من هنايا غادي نديرو الخص، غادي نحطو الفرمه ديال الساندويتش وحده شاده على وحده، وغادي نبقاو غاديين على هاد الطريقه حتى كنكمل الدوره كامله اللي عندي. بحال هادشي كنتمنى يكون كيبان بهذا الشكل. هكا هو كيوقص كيلصق مع داك المايونيز، وحده شاده في وحده. غادي نبقى انا غادا على هاد الطريقه تنكمل كلشي كميه ديال الفرماج اللي غادي تكفيني ان شاء الله. ندوز معكم باش نوريكم تتمه التزيين بعد ما كملت الدوره ديالها كامله. كيف كتشوفوا هي راه ساهله. غادي نجي هنايا وغادي ندير واحد شويه ديال قطع ديال الفرماج ونقطع هادي، غادي نحط بحال هاد الشكل. البنات راه ساهله، الاول كتبان واعره ولكن ملي كتبداو راه ساهله. كما الدوره عندي الفرماج ديال الساندويتش بهذا الشكل كيف كتشوفوا. غادي ندوز نقطع الخس باش غادي نديرو في الجناب وفي الوسط.
هاد الموس غادي نجيو هنا على الوسط، وغادي نحطو الخوص مقطع غطينينا كيف كتشوفوا. والخوص اللي باقي عندنا غادي ندورو بحال هذا الشكل في الجناب، هذا الشكل. غنكمل انايا التقطاع وندوز معكم تتمه الوصفه. وانايا كملتها بالخص. غادي ناخذ مطيشه ديال صغيره سوغيز، غادي نحطها بهذا الشكل. غادي نحطها بحال هكا صافي. غادي نوريكم كيفاش غادي نصايب الخيار ملي يكون كيبان. غادي ناخذ هاد المنجاره، غادي نحيد هذه الاولى، وغادي نبدا بحال هكا على شكل شرائط ملي يكون كيبان كرقيق هكا كيف كتشوفوا رقيق. هي باش غادي نزين هادشي كافيني. غادي نشدها وغادي ندير ليه بحال هكا بحال هكا، وغنجي هنا وغادي نحطها. تبان لكم وحده اخرى نحطها هنايا. كل تزين كيف بغات، التزيين كيبقى اختياري. نحطها هنايا ولا تقطع رقيق كيتلوى. نحطها على هذا الشكل هكا. دونك نزيدو حنا دقيقة معليش، حيدوها ونحطو واحدة أخرى. من بعد ما درنا طوماط سوريز والخيار غادي ناخد واحد المطيشة غنقشرها وغادي نصايبها بحال شكل وردة. غادي نحطها هنايا في الوسط بشكل وردة. المطيشة كتحيدو لها الجلوف ديالو كتصايبوه على شكل وردة صافي. وكناخد الخشخاش او البافو وندير واحد الرشات خفيفة بحال هذا الشكل البنات. هكا تما غادي ندوزو للتقديم النهائي ان شاء الله. كيف كتشوفوا معنا هو التزيين النهائي ديال السلطه ديالنا. كتجي زوينه وغزاله وكتحمر الوجه قدام الضيوف. الا حطيتوها تحطها بوجهكم احمر ان شاء الله. نتمنى تجربوها، وإلا عجبتكم الوصفه ديروا بارطاجي وشاركوها مع العائله ديالكم الاحباب ديالكم، والى وصفه قادمه ان شاء الله.